انا ابن اختي مات بال 2013، ابن اخي الثاني مات، اولاد عمي اثنين بالسجن. ما بدي اتذكر لانه انا مجروح، بمشي بالطريق بيقولوا لي مرحبا استاذ، بس ما بيعرفوا شو صار بهالاستاذ. الجنازير طلعت بايدينا ورجلينا، امهاتنا وابونا، وعرف ما ينسب. تقول لي فنان، فنان شو؟ يوم اجى السجان وفتح الباب واهاني ويتمسخر علي انا قدام المساجين كلها، ويقول لي يا بتعترف يا بدنا نسيب امك واختك ومرتك. هيك كنا نقعد نشوف الطاقة تدير وشنا، كنا نقعد هيك تنفتح الطاقة يقولوا ديروا وشكم، نوقف هيك. هي أكبر دليل الحيط يلي كتبت اسمي بأظافيري، بأظافيري. لا بعرف مرتي وين ولا أولادي وين. أنا عمتي ماتت هون، وعمتي ماتت هون، أنا ولا بعرف كيف. أنا أولادي اثنين تقوصوا، واحد بخاصرته وواحد براسه من النظام. بالليل إذا تضايقت بدك تفوت على الحمام، بدك تبوس إيده لتفوت، ممنوع. مريض سرطان بيقول له السجان مشان الله أنا معي سرطان، تعرف شو بيجاوبه السجان؟ بيقول له ليش تجيبه معك؟ بدك تبصم على أقوالك. أنا بصمت على ورق ما بعرف على شو. زهير رمضان رجعني مرة ثانية لهون، والإهانة والمسبات والضرب. وانا بمشي كنت بالطريق يقولوا لي مرحبا استاذ، كنت اعمل لقاء ابكي العالم تقول لك ليش عم يبكي، بس ما بيعرفوا قديش انا مرمطت بهذا المكان. لقاء ما اعترف اللي حرروني اول شيء، حرروا عائلتي. انا زوجتي كانت تطبخ للابطال بالحاره، واهل الحي بيعرفوا. انا اولادي اثنين تقوصوا، واحد بخاصرته وواحد براسه، الله حمالي اياهم.